السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ اش اخباركم؟ كلشي هانين؟ اللهم صل على سيدنا محمد. كما كتشوفوا عندي اليوم عندي واحد الروينه يا اختي، اش غنقول لكم، ربي يحفظنا يا البنات، ربي يحفظنا. ما كانش ولدي في الكوزينة، اما انا يا البنات راني كنت في الكوزينة. الصراحة كنت كنغسل لامي انا البنات ديال الفطور، ودرت الغدا ديالي كيما العادة يا البنات. اللي عندها شي كوكوط في الدار البنات ترد البال، راه بحال عندها شي قنبلة موقوته يا البنات في الدار. صراحة لا، هادي ثاني مرة كديرها ليا وربي كيحفظ، الحمد لله. الا كنت دايرة شي صدقه ولا كنت مرضيت الوالدين، راه وقفات الرضا ديال الوالدين يا البنات، وقفات معايا اليوم صراحة، وقفات معايا البنات. راه كانت غتوقع واحد الكارثة كل ما كنتش دايرة رده ظهري للبوطه، الله يستر كانت غتجيني في وجهي ولا شي حاجة يا البنات. احنا كنقولوا شي حاجة وربي كيقول شي حاجة. كنت ناوية اليوم ندير بزاف ديال الحوايج البنات، داكشي علاش نط بكري، ولكن حنا كنقولوا ربي كيقول شي حاجة اخرى. الحمد لله والشكر لله، غير مني جات في الماعن البنات وما جاتش في الصحيحة، الحمد لله والشكر لله. غير مني ما كانش ولدي البنات معايا في الكوزينة، هادشي اللي كنحمد الله وكنشكرو البنات. البنات اللي عندهم الكوكوط بحالي بحال هكا عادية اللي كتستعملها بزاف البنات، تحاول ترد البال ديالها مني ديرها، تحاول ما تخليش ولادها يا البنات في الكوزينة. حاولوا يا البنات، حاولوا ردوا البال، واخا لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا يا البنات. بحالي انا البنات راه كنت في الكوزينة، الحمد لله ما تصابيت حتى شي حاجة، الحمد لله والشكر لله. هذه ثاني مرة كتوقع ليا والحمد لله والشكر لله البنات. انا الا صورت معكم هاد اللقطات البنات، غير بغيت نعطيكم واحد النصيحة، نصيحة البنات من القلب البنات، من القلب. ردوا البال، ردوا البال البنات، بقاو تفحصوا الكوكوط ديالكم قبل ما طيبوا فيها. صراحة هاد الكوكوط هادي اخر مرة غنطيب فيها البنات، اخر مرة غنطيب فيها. غنحاول ناخذ شي كوكوط تكون زوينة ونبقى نرد ليها البنات البال، واخا راه صراحة لا ما كايناش شي كوكوط اللي هي ما كايناش شي كوكوط الصراحة اللي ما صعيباش ولا اللي ماشي خطيرة، ولكن البنات راه هادي صراحة دوزات تقريبا عندي دابا شي 6 سنين دابا اللي مدوزه عندي، ولكن مؤخرا درتها ليا دابا 2 مرات، وصراحة لا ما كان عليا نرد البال. مني درتها ليا المرة الاولانية كان عليا نرد البال، نمشي نديها لشي معلم. انا غير قديتها في الدار راسي وعاود طيبت فيها شحال من مرة، واليوم عاودت دارت ليا نفس القضية البنات. الحمد لله والشكر لله، غير مني اللي جات في هذا الشيء وما جاتش في الصحيحة البنات، الحمد لله والشكر لله. البنات ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. الصراحة كنت نصور معكم الفيديو ديال التقضيه ديال الخضرة وما بقيتش مشيت البنات، كنت ناوية نمشي مورا 12، قدر الله وما شاء فعل، وقع هادشي البنات وما بقيتش مشيت، ما بقيتش مشيت البنات. الحمد لله والشكر لله. والله الا من 10 ديال الصباح وانا واقفة في الكوزينة البنات، حتى دابا حتى غسلت خرجت الماعن كاملين من الكوزينة وعاودت غسلت السقف البنات، راك شفتوا حالته واحد الحالة يا البنات. الحمد لله والشكر لله، كنعاود الحمد لله وكنشكروا البنات كاملين ما وقعت حتى شي حاجة حتى شي واحد فينا، الحمد لله والشكر لله. عاود خرجت كلشي من الكوزينة البنات، راه كلشي عمر ليا، عمر الثلاجة، ال congélateur، الماعن الفوق، الماعن اللي مخلياهم في l'emballage ديالهم، كلشي عمر ليا البنات. خرجت كلشي وعاودت سيقت كلشي وخملت كلشي وغسلت كلشي البنات، الحمد لله والشكر لله. انا اللي صورت معكم هذا الفيديو ما بغيتش، المهم انا كنشارك معكم الشيء اللي وقع، وكنصيحه يا البنات، كنصيحه والله الا كنمسح وباقي كنترعد البنات غير بداك السطع، عرفتي راه واحد راه بحال شي قنبلة الله يستر تفرقعات البنات، بحال شي قنبلة تفرقعات. الحمد لله والشكر لله. وصافي البنات، اعانكم الله البنات، وسمحوا لي، سمحوا لي الا برصتكم البنات، ولكن راه انا الا صورت معكم هذا الفيديو بغيتكم غير تردوا البال البنات، ردوا البال، ردوا البال. اللي عندها شي كوكوط تحاول كل مرة تغسلها وتشوف لي هذيك الصفاره البنات واش خدامه ولا ما خداماش. هذه صراحة اللي دازت على الراس، قال لك اللي ما قتلات كتوقض البنات. الحمد لله انا دابا من هنا للفوق البنات، واخا داكشي راه مع تيسير ديال الله، ولكن البنات خصو يرد البال. الحمد لله الصراحة ما لقيتش الكلمات باش غادي نعبر لكم، ولكن راه لا اله الا الله البنات، قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله والشكر لله البنات. غادي ندير لكم الفيديو ديال القضية ديال الخضر والفواكه غدا ان شاء الله الا كتب البنات. اما اليوم راه ما بقى عندي فين نخرج، تهلكت البنات الحمد لله. كنت غير بوحدي في الدار انا وولدي البنات الحمد لله. وانتم راه عارفين ديك الخلعة، والله الا باقا فيا الخلعة لحد الساعات. الحمد لله والشكر لله البنات. مع السلامة، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ردوا بالكم البنات، ردوا بالكم بزاف بزاف البنات، ومع السلامة.